بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المسد، وهذه السورة معدودة الآيات. قال الله جل وعلا فيها: تبت يد أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. إن النبي عليه الصلاة والسلام أن له خصوم لا نستطيع أن نقول إنهم خصوم عامة فقط ذنبهم أنهم لم يؤمنوا، بل كانوا يتحرشون به صلى الله عليه وسلم. من هؤلاء أبو لهب، وهو الاسم الوحيد الذي جاء بالكنية في القرآن، الاسم الوحيد الذي جاء بالكنية في القرآن. وأبو لهب اسمه عبد العزى ابن عبد المطلب، وسمي أبو لهب لإشراق وجنتيه أي لجماله تشبيها له بالجمرتين. ومع ذلك كله قال الله: تبت يد أبي لهب وتب. العلماء رحمهم الله يقولون نقلا عن الأخبار الصحيحة وأخذا منها أن النبي صلى الله عليه وسلم نادى في قومه: يا صباحه، فاجتمعوا، فلما اجتمعوا أخبرهم عليه الصلاة والسلام ويبتليهم أولا أنهم سيحدثهم بحديث، فهل هم مصدقوه؟ فأخبروه أنه محل الصدق منهم أو محل الصدق فيهم. فلما دعاهم إلى توحيد الله قال له أبو لهب هذا وهو عمه: ألهذا جمعتنا؟ تبا لك سائر اليوم وانفض. فكان سببا ذلك في انفضاض الناس عنه صلوات الله وسلامه عليه. وثبت أنه صلى الله عليه وسلم كان يدعو في سوق ذي المجاز، أحد أسواق العرب الثلاثة، فكان يدعو الناس إلى التوحيد. فإذا فرغ من خطابه ودعوته قام عمه يتبعه ويفند ما قال صلى الله عليه وسلم ويقول: لا تصدقوه إنه صابئ كاذب. قال أحد الرواه: فكان الناس يسألون: من هذا؟ يقولون: هذا محمد بن عبد الله. من هذا الذي يكذبه؟ يقولون: عمه أبو لهب. وكان المفترض على الأقل على سنن الجاهليين أن ينصر ابن أخيه، لكنه كان يتبعه في كل محفل يكذبه. من أجل هذا قال الله جل وعلا: تبت يد أبي لهب وتب. يقول العلماء: تبت الأولى دعاء، وتبت الثانية إخبار. تبت الأولى دعاء على أبي لهب، فدعا الله جل وعلا عليه بلسان الحال، وأخبر جل وعلا وتب أي وقع ذلك الدعاء، وتب أي وقع ذلك الدعاء. فتبت يد أبي لهب هذا دعاء، وتب أي وقع ذلك الذي حصل، وليس تكرارا للدعاء. قلنا إن أبا لهب أحد أعمام النبي صلى الله عليه وسلم، وأعمامه 10، أدرك الإسلام منهم 4، أي أدرك البعثة النبوية 4 من أعمامه. أسلم 2، العباس وحمزة، وكفر 2، أبو طالب وأبو لهب، إلا أن أبا لهب كان شديد العداوة له صلوات الله وسلامه عليه، لهذا كنه الله جل وعلا في القرآن وذكره. قال الله تعالى: تبت يد أبي لهب وتب ما أغنى، نافية، عنه ماله، واضح تجارته، وما كسب حملت على الولد، يعني ولا ولده، وإن كان قد أسلم 2 من أبنائه، وما كسب. ثم قال الله: سيصلى نارا ذات لهب. ولهذا أجمع العلماء على أن هذه السورة من أعظم المعجزات لنبينا صلى الله عليه وسلم، ذلك أن أبا لهب لم يؤمن لا ظاهرا ولا باطنا ولا سرا ولا إعلانا، لا هو ولا زوجته. قال الله: وامرأته، واسمها أم جميل، أخت أبو سفيان ابن حرب، أخت أبي سفيان ابن حرب، وامرأته حمالة الحطب، كناية عن سعيها بين الناس بالنميمة. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، الجيد وما يوضع عليه موضع الفخر للنساء وموضع لفت الأنظار، فعاملها الله جل وعلا بجيد يكون موضع ذل وشؤم عليها في نار جهنم، على اختلاف العلماء فيما معنى المسد، والأظهر أن المعنى الإجمالي أنه حبل من ليف موقد من النار يطوق به عنقها يوم القيامة. الذي نريد أن نصل إليه في هذه السورة المباركة أمور من أهمها عناية الله بنبيه. من عناية الله بنبيه أن الله جل وعلا يقدمه حينا لحكمة وينحيه حينا لحكمة. نحاه الله جل وعلا هنا. كيف نحى الله نبيه هنا؟ قال الله: قل يا أيها الكافرون، وقال الله: قل أعوذ برب الفلق، وقال الله: قل هو الله أحد، قال الله: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، وقال الله: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم، وقال الله جل وعلا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
هنا لم يقل الله قل تبت يد أبي لهب وتب، لأن العم صنو الأب، فلأبي لهب حق على النبي صلى الله عليه وسلم لأنه عمه، فنحاه الله جل وعلا هنا، وخاطب الله أبا لهب مباشرة حتى يكون خطاب وبال له، حتى يكون أنكى في حق أبي لهب، ولا يقولن أحد من قريش يوم ذاك إن النبي لم يتأدب مع عمه، ولا يستطيع أحد أن يقول إن النبي لم يتأدب مع عمه، وقلنا إن العم له حق. هذا أعظم ما يمكن أن يستفاد من قضية السورة عموما. كذلك يستفاد أنه ليس بين الله وبين أحد من خلقه نسب، فلو أن أحدا نفعه نسبه لنفع النسب أبا لهب وهو عم النبي صلى الله عليه وسلم. الخسران والوبال إذا كتبه الله على عبد، هذا يدل على أن ذلك العبد طينته شقية وسريرته في الدرجات السفلى من الخبث، أو في الدرجات العليا من الخبث، والدرجات السفلى من النار. وكذلك كان أبو لهب، وإلا لله جل وعلا أعداء كثيرون ذكرهم الله في كتابه، لكن لم يسمهم ولم يشر إلى كنيتهم، ولم يذكر بعضهم بألقابهم، اللهم إلا قليل. لكن هذا الرجل ذكره الله جل وعلا بكنيته، فقال تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. عاش أبو لهب حتى بعد معركة بدر، ولم يستطع أن يخرج إليها، بعث غيره حتى لا يموت موطن شرف، مو موطن شهادة، كافر لا يمكن أن يكون شهيدا، لكن قتل الإنسان من أجل مبدأ يسمى شرفا من وجه آخر، أنه يدافع عن شيء يؤمن به. فأبو جهل مات موتى يقول فيها لمن قتله لقد ارتقيت مرتقا صعبا يروي على الغنم. فبقيت صورة أبي جهل عند من يؤمنون بنظريته ومذهبه وقوله وأنفته واستكباره نظرة عظيمة، وإن كان أبو جهل ومن تبعه في الباطل، لكنهم كانوا يعظمون أبا جهل لأن موته كان موتا بالنسبة لهم عزيزا. أما أبو لهب هذا فما قال الله فيه ما قال إلا لخبث طينته، مات أصابته نوع من المرض كانت العرب تخشاه، يقولون أنه فيه العدوى، والناس تبقى شفيقة على أنفسها. يقولون فيما ينقلون أن في زمن نوح لما جاء الطوفان إن امرأة كانت تحمل وليدها على كتفيها، فلما جاء الطوفان أصبح خشيت على ابنها من الغرق، وقفت على أمشاط قدميها، ثم لما زاد الطوفان حملته على رأسها حتى ينجو، فلما شعرت بالغرق وضعت ابنها تحتها ووقفت عليه، قدمت نفسها. وهذه جبلة في النفس عموما، أن الإنسان ولو ادعى ذلك لكن إذا وصل عند مسألة الغرقرة غالبا لا يقدم إلا نفسه. فهؤلاء أبناء أبي لهب يعرفون العداوة التي بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك لما خشوا على أنفسهم أن يهلكوا بمرض أبيهم بعدوا عنه، فأضحى بعيدا عنهم حتى آخر الأمر مات. فلما مات خافوا أنهم إذا قبروه يمرضوا، فيقال إنهم حملوه على خشبان أعواد يدفعونه بها حتى أوصلوه إلى حفرة أسفل جدار، ثم أتوا للجدار من الخلف وهدموه على أبيهم. وما دام قد قال الله جل وعلا تبت أي خسرت وهلكت، فهذا واحد من أنواع التباب التي نالها أبو لهب في الدنيا، ولعذاب الآخرة أخزى. وكذلك فرعون كان يقول أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي، فيموت غرقا وليته لا يشمت به أحد من أهله، وإنما ينجى بدنه حتى يراه من كان يعظمه فلا يقع في نفسه شيء من تعظيمه. وأحيانا من الحكمة الإنسان إذا كبر وأصابه بعض الأمراض الجائحة جدا التي تذهب مثلا قوته أو ذهنه، يحسن بأهل ولايته أن لا يطلع الناس كلهم عليه، يحسن بأهل ولايته أن لا يطلع الناس كلهم عليه. سأقول لكم فائدة شخصية، يعني كنت أعرف أحد الصالحين غفر الله له ورحمه مات،
كنت قريبا منه يعني لأمور عدة نسب وغير نسب، لكن في آخر أيامه كنت لا آذن لأحد، استأذنت والده أن أتولى شيئا من أمره، فكنت لا آذن لكل أحد أن يدخل فيراه، لأنه ليس محمودا أن يرى على كل حال، لأنه مريض، وقد يأتي أحيانا المريض يتصرف تصرفات أو تنكشف منه أمور غير محمودة، وهو معذور شرعا لأنه أصلا لا يدري لا يعلم، لكن قد ينطبع في أذهان الناس عند رأيه صورته تلك، فلا يحسن أن يراه كل أحد، خاصة ممن وقر في أذهانهم صورة محمودة له. أظن هذا واضحا. على هذا يقال كذلك الإنسان المسؤول عن أحد ينبغي أن يرعاه جيدا، وأن يستفيد من آيات الكتاب الواضحات البينات في الأمور هذه، وأن يعرف ما خفايا آيات كتاب الله التي يدل الله جل وعلا عليها بعض علمه، والتي دعا فيها لابن عباس: علمه التأويل فقهه في الدين. هذا من الفقه في الحياة المستنبط من كلام ربنا جل وعلا. هذا ما يمكن أن يقال كما قلت عن سورة المسد التي سميت بآخر حرف فيها، إلا أنه زيد فيها ألف التعريف، فالله جل وعلا قال: في جيدها حبل من مسد، لكنها عرفت مكتوبة في المصحف بسورة المسد. أقول تكرارا: هذه السورة لم أشرع في بيان ألفاظها لأنها واضحة جلية ليس فيها غوامض ألفاظ، لكن تكلمت عنها بإطار عام محاولا قدر الإمكان توصيل مراد الله جل وعلا من كلامه في هذه السورة المباركة المختصرة، والله المستعان وعليه البلاغ، وصلى الله على محمد وعلى آله، والحمد لله رب العالمين.